بسم الله الرحمن الرحيم. نص قلعة الحصن، قيام كتيبة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. خمس قلعة الحصن. الله أكبر، الله أكبر. قيام كتيبة قلعة الحصن. هجوم حاج أبو زيد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الهجوم حاج أبو زيد. الله أكبر، الله أكبر. الهجوم حاج أبو زيد. كتيبة أحرار الحصن. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. اللهم كن معنا يا الله، اللهم كن معنا يا الله، اللهم كن معنا يا رب. الله أكبر، الله أكبر. اللهم كن معنا يا الله. الله أكبر. الله يا الله. 3/12/2012 الهجوم على حاجز أبو زيد. الله أكبر. اللهم كن معنا يا الله، اللهم كن معنا يا رب. قلعة الحصن، كتيبة أحرار قلعة الحصن. الهجوم على حاجز أبو زيد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. اللهم كن معنا يا رب، معنا يا رب. خمس قلعة الحصن، كتيبة أحرار قلعة الحصن. أبطال المجاهدين في قلعة الحصن يهاجمون حاجز أبو زيد. الله أكبر. اللهم كن معنا يا رب، اللهم كن معنا يا رب، اللهم كن معنا يا رب، اللهم كن معنا يا رب. الله أكبر، الله أكبر. يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله. الله أكبر، قلعة الحصن على الهجوم على حاجز أبو زيد. الله أكبر. خمس قلعة الحصن على الهجوم على حاجز أبو زيد. الله أكبر، الله أكبر. خمس قلعة الحصن. تكبير، تكبير. اللهم كن معنا يا رب. الله أكبر. الله أكبر. خمس قلعة الحصن. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. يلا يلا يلا. لا غير برج وثبته حسام على النص عشان نرجع عليهم ضربة ايدينا. اعطيني المفك اللي معك المفتاح. الله اكبر. حمص قلعة الحصن، الهجوم على حاجز ابو زيد. الله اكبر. انما رمينا فالنار رمى. الله اكبر. يا رب يا رب ثبت اقدامهم يا رب. يا رب انصرنا يا رب. يا رب انصرنا على الكفار المرتدين يا رب. الله اكبر. والله جاي لك يا بشار. الله اكبر. والله جاي لك يا بشار. والله جاي لك يا كلب. الله اكبر.